السلام عليكم خواتي خواتاتي، عافاكم ما ديروهاش مني قلة الصواب، الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. اي بنت هنا الله يزين سعدها، واي ولد هنا الله يزين سعده، الله يعمل ربي يسهل عليكم. الامنية الوحيدة اللي كنطلب الله يرحم لكم الوالدين هي الصفحة ديالي توصل ل 200 K قبل ما يوصل رمضان. الله يرحم لكم الوالدين الا ما تبارطاجوا هذا الفيديو. عافاكم كنطلبكم الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. اقسم لكم بالله الى الامنية ديالي الوحيدة، الامنية ديالي الوحيدة هي نوصل 200 K. الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. راه النهار اللي نوصل فيه 200 K قسما بالله ودي كلشي غادي نتعاون معاه ونتساند معاه. ولد الشعب، انا ولد الشعب، عافاك عافاك اختي، عافاك خويا، الله يرحم لك الوالدين. حق الله الى الامنية ديالي.